نائب رئيس جمعية تونس والسلام. اليوم في سوسة بالنسبة للجمعية هذه تظاهرة شوارع الفنون هي نسخة ثانية بعد ما شهدت شوارع قصر هلال للفنون تظاهرة عرفت بوجوه ثقافية وطنية على مستوى الفن التشكيلي، التراث، الكتاب، الفنانين، الاعتراف بالجميل لكل من عمل في الساحة الثقافية التونسية وجعله بين الجماهير للتعريف به ولتقريبه من مشاهديه ومحبيه ومريديه. اليوم في سوسة بالتعاون مع المجتمع المدني بسوسة والجمعيات التي نرفع لها خالص عبارة شكر على تعاونها معنا لتحقيق وتجسيم شوارع الفنون. حقيقة العرض الثقافي ولما جمعت كل المبدعين، كل المثقفين، كل الفنانين. معايا سي عبد الرحمن العيادي الموسيقار المعروف، معايا ناجحة جمال عضو المكتب التنفيذي، معايا شادي الحاجي. الحقيقة هذا امتداد للعمل الثقافي، امتداد للإبداع. سوف يعانق الإبداع السلام. سوف تكون هذه الانطلاقة في مدينة سوسة جوهرة الساحل، ثم لنا لقاءات أخرى في جابس، في مدنين، في أماكن أخرى. أعتقد أنها ستعانق الإبداع وتعانق الروعة في زخم الجمعياتي. زخم الجمعياتي سوف تفرض هذه الجمعية الأبية والفتية آمالها العريضة، وسوف يكون لها شأن بإذن الله بفضل كل المجهودات الجبارة. عماد بن زغدود، رئيس جمعية تونس والسلام. تظاهرت شوارع الفنون والسلام تظاهرة هو برنامج وطني تنظمه الجمعية، جمعية تونس والسلام. بدينا بنسخة أولى في سوسة، إن شاء الله باش نخرجوا بالتظاهرة هذه، باش نخرجوا بها الأربعة ولايات داخلية، قفصة، جابس، بنزرت، السليانة. المشروع هو أردنا أنه نحبوا نخرجوا مبدعين وفنانين من الإطار الضيق، من الفضاءات نتاع المسرح، نتاع التلفزة، نتاع الراديو، نهبطوهم للشارع مع الناس في عبر ورشات حية في مختلف الأنشطة التعبيرية. موضوع الورشات هذه باش يكون السلام، السلام بمفهومه الشامل، لأنه الحلمة نتاعنا هي حلمة كبيرة. حبينا نبدلوا بعض المظاهر اللي حقيقة مشي من تقاليدنا ومشي من الشيم نتاعنا. نحن التوانسة نظل توانسة نتاع حب، نتاع تسامح، نتاع محبة صادقة غامرة بين الناس الكل.